إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم بالدارجة AOB كندا، ومرحبا بكم كذلك في القناة الأخرى ديال AOB إيميغراسيون كندا بالفرنسية. راه البارح درت فيها واحد اللايف، دونك إن شاء الله غنبداو نديرو نهار لايف ديال AOB كندا بالدارجة و AOB إيميغراسيون كندا بالفرنسية. وهذه ديال الفرنسية مرة نهزها ونحطها لكم في ديال الدارجة باش تستافدوا من دوك الأسئلة كذلك. اليوم غادي يكون فيديو خفيف ظريف. تقريبا بزاف الناس كيبقاو يسولوا على لو ديلي دو تريتمون، يعني المدة اللي كتاخدها معالجة أي طلب، سواء كان طلب خاص بترخيص الدراسة بيرمي ديتود، ولا ترخيص ديال العمل بيرمي دو ترافاي، ولا فيزا بور ريزيدونس طومبورير توريست، ولا جون شي واحد غيمشي تمايا يقرا قل من 6 موا، او شي واحد غادي يمشي يشوف والديه، او شي واحد غيمشي شي زياره لشي زياره عمل تمايا اون افير، واحد او غيحضر شي سيمينار الى اخره. فدائما كطرحوا الاسئله اشنو هو لو ديلي دو تريتمون. اليوم جبت لكم الحل، ما تصدعوش راسكم، ما تعيطوا لحتى شي واحد من البيسي ديالك او من البورطابل ديالك سمارت فون ديالك غيمكن ليك تعرف لو ديلي دو تريتمون من مصادر اللي هي رسميه، اللي هي وزاره الهجره الكنديه IRCC إيميغراسيون ريفيجي اي سيتوينتي كندا. اوكي، هجره ولاجئون والجنسيه ديال كندا، هذه هي الوزاره اللي كتعطيك كيف يقولوا بالرسمي كيعطوك لو ديلي دو تريتمون. غير هو كتلقى واحد القضيه يقدر يكون اكثر منه بليز او موان، قل منه شويه، وهما كيديروا على حسب، كيعطوك لو ديلي على حسب لا ناتور ديال الطبيعه ديال الطلب اللي درتي، وحسب البلاد اللي انت فيها. اوكي، دونك راه طريقه سهله غادي نوريها لكم وبارطاجيوها باش الناس ما تبقاش توسوس في الراس ديالها واش تعطلوا ولا ما تعطلوش الى اخره. كاينه نقطه اخرى بغيت نشير ليها، وهي انك بين قوسين كيف كنسميوها لوغ دو بوينت ولا لي بيريود دو بوينت. هادوك لي بيريود دو بوينت هما اللي كيكونوا هما واحد لاشالونداج كبير، واحد الطلبات كثيره كتحط عند لي بوين لي بيرو دو سيرفيس ديال كندا، خاصه الفتره اللي كتبدا من شهر 5 تقريبا حتى لشهر 8 او شهر 9. كيكون عندهم الزحام بزاف، كيكونوا عندهم طلبات كثيره، لو ميم بيرسونيل اللي كان كيخدم دوا قلال كيولي كثير عليه الدوسي الى اخره، كثير عليهم الدرك. اذا خاصكم تاخذوا بعين الاعتبار هاد المسائل هذه. اذا بلا ما نطول عليكم اجي ونمشي نوريكم كيفاش تعرفوا لي ديلي دو تريتمون من المصدر الرسمي ديال وزاره الهجره الكنديه. على بركه الله كنمشيو اسيدي، غادي تحلوا باج انترنت وغادي ديروا يا اما في هذا صندوق الوصف هنا تقدروا ديروا canada.ca، ولا تمشيو نيشان الفوق وديروا www كندا اللي هو الموقع الرسمي ديال حكومه كندا، وجامعين فيه جميع الوزارات، كونتراليزاو كلشي في فيت واحد، لان شحال هادي كان كل وزاره عندها سيت. دونك ملي كديروا canada.ca كطيحوا في هاد لاباج داكوي، عندكم اختيار باللغه، دونك كتكليكيو على الا بغيتو فرونسي فو كليكي سو فرونسي، وكتجيو المنيو هنايا وكتختاروا اي حاجه، اي وزاره او اي حاجه عندكم بها الغرض. حنا عندنا الغرض دابا بإيميغراسيون اي سيتوينتي. كيف كيمكن لكم مثلا منين تهبطوا لتحت وغتلقاو إيميغراسيون اي سيتوينتي، كليكيو عليها وغتمشيو اقصى اليمين هنا vérifier les délais de traitement des demandes. Ok,
vérifier les délais de traitement des demandes. يعني غادي تبحث وتشيكي وتشوف مدة المعالجة ديال الطلبات. كليكيو على هنا. كيقولك هنايا كو دومونديفو، شنو بغيتي؟ غادي نختارو عندنا ريزيدونس تومبورير، يعني طالب أو أجنبي أو عامل أجنبي أو فيزيت عادية. كاتيجوري د ليميغراسيون ايكونوميك اللي كيدخلو فيها لي ترافايور كاليفيي، الناس اللي كيكونوا مستقرين في البلادات ديالهم وكيجيو يخدموا هنايا عن طريق اونتري اكسبريس ولا عن طريق اخيما ولا عن طريق لو بروغرام اللي كيسميوهم لي بروغرام دي كونديدا دي بروفانس، ولا باريناج ولا سميتها لي جون دافير. باريناج هو عاوتاني هنايا لي ريفوجيي، باسبور، سيتويانتي الى اخره، ريزونس بيرمانونت، كارت ريزيدون بيرمانون. نمشيو اسيدي نبداو بهاد القضيه ديال اللي كيسولو بزاف الاخوان، هي ديال يحطو سي ديال يا اما باغي يجي توريست ولا باغي يجي يقرا ولا باغي يجي يخدم، كليكيو عليها. دونك حنا في لا كاتيجوري ديال ريزيدونس تومبورير، هنا كيقولك اشنو هو نوع الطلب ديال اقامه مؤقته، كيل تيب دو دوموند دو ريزيدونس تومبورير. كتكليكي كتلقى بزاف. واش نتايا غتجي بغيتي فيزا دو فيزيتور دو ليترونجي، ولا بغيتي تزيد في التيتر ديال الفيزيت ديالك، ولا بغيتي تطلب سوبر فيزا. هذا الفيزا اللي كيعطيوها لي بارون، شحال هادي كانوا الباريناج كانوا حبسوه، ولو كيعطيو لي بارون واحد فيزا سميتها سوبر فيزا، لي بارون لي غون بارون اللي كيمكن ليه سميتها اللي كيمكن ليه يجيو لي بارون، يقدر يجيو يجلسوا هنايا مينيموم ماكسيموم عامين، يخرجوا ويرجعوا. اوكي، دونك شنو قلنا غير تومبورير، كاين تيب، كاين بيرمي ديتود، كاين بزيد في برولونغاسيون بروغاسيون كتسمى هنا بيرمي ديتود، ولا تطلب بيرمي دو ترافاي ولا بروغاسيون دان بيرمي دو ترافاي، ولا ليكسبيريونس انترناسيونال كندا اللي كاينه في الاونتري اكسبريس في لي كاتيجوري ايكونوميك، ولا اوتوريزاسيون دو فواياج الكترونيك. هذه بالنسبه للدول اللي ما كيحتاجوش فيزا، كيدخلوا اون لين كيطلبوها وكيجيهم بالساعه الايميل صافي كيتقيدوا كيوليو يمشيو، بلا ما ماشي بحالنا حنا خصنا الفيزا الى اخره. كاينه واحد لا ليست ديال الدول اللي كندا ما كتطلبش فيزا، غير تاخذ عند غير يطلب هاد اوتوريزاسيون دو فواياج الكترونيك. نمشيو اسيدي بيرمي ديتود، شي واحد بغا يطلب بيرمي ديتود. اوكي، بيرمي ديتود كليكيو عليها، قال لك ا بارتي دو كال اندروا فيت فو فوتر دوموند، اش من بلاصه انت حطيتي الطلب ديالك. كنلقاو الدول مثلا الجيري، ناخذوا الجيري، فواغ كتختار الدوله وكتكليكي على فواغ لو ديلي دو تريتمون. شنو كاتب لينا هنايا؟ 6 سيمان، 6 ديال السيمانات. اوكي، يعني شهر تقريبا، شهر وسيمانات، قولوا سيدي شهر ونص. ولكن راه كاتبين هنا est-ce que vous deviez fournir vos données biométriques avec votre demande, ce délai de traitement ne tient pas compte. Cette semaine, ما يخرجش فيها. Du temps qu'il faut pour que votre bureau reçoive une demande envoyée par un centre les rendez-vous, le temps باش انت توجد لي دوني بيومتريك ديالك. هاد لو ديلي كيبدا ابتداء من الملف ديالك كامل غيبداو يدرسوا 6 موا. في الجيري نمشيو للمغرب، موروكو، وير از موروكو، ماروك، واغ لو ديلي دو تريتمون. حنا كثار منهم، الله 11 سيمانه، 11 سيمان. اوكي، نمشيو لا تونيزي، نمشيو هنايا نديرو تي ونمشيو لتونيزي. لا تونيزي فوا لو ديلي دو تريتمون 8 سيمان. اوكي، هادي شهرين تقريبا. دابا بيرمي ديتود، نفترض بغيتي انت تجدد بيرمي ديتود، بروغاسيون فوار لو ديلي دو تريتمون. الا طلبتي اون لين
كيجاوبوك على 41 نهار. شحال هادي راه كانت 35 دابا ولات 41. الا صيفطتيها اون بابي كتعطل، يعني تقريبا الدوبل ديالها. اوكي، واش كاتبين تحت منها؟ قالك راه حنا دابا بالنسبه اللي بغا يجدد البيرمي ديتود ديالو راهم خدامين في الدوازه اللي جاتهم في 7 جويي، جاتهم اون لين واللي جاتهم اون بابي، راه هما خدامين actuellement, travaillons actuellement sur les demandes reçues le 21 mai 2019. Ok, très bien. Alors نمشيو سيدي البيرمي دو ترافاي. بيرمي دو ترافاي نعزلوش من دولة، مثلا غادي نعزلوها سيدي l'Algérie، نبداو خوتنا الجزائريين خاوا كليكي envoie le délai de traitement 14 سيمانة 14 semaines. Ok, 14 semaines c'est la durée que prend une demande ديال traitement ديال permis de travail. شي واحد اللي عنده عمل غيخدم يجي يخدم في كندا فكتطلب 14 سيمانة. اوكي، 3 شهور وشي سيمانات بحال هكا. نمشيو اسيدي موروكو. موروكو ويريز موروكو ماروك. فوالا قديما حنا ما عرفتش معطلين اخوتنا الجزائريين اش هادشي. 19 سيمانة. اوكي، 19 سيمانة. نمشيو على الاخوان ديالنا ديال تونس، اخوان طيبين تاع تونس الله يعمرها دار، توانسه الحرار. 12 سمان 12 سمان. اوكي، دونك 12 سمان. طري بيان. غنمشيو اسيدي شي واحد عنده بيرمي دو ترافاي وباغي يجدو، يدير ليه التجديد ديال بروغاسيون بيرمي دو ترافاي. عندك الا حطيتيه اون لين خاصك تسنى تقريبا 100 نهار. وكيقول لك على انهم اكطويلمون راهم خدامين الدواسه اللي جاتهم في لو 10 ماي 2019 اللي جاتهم اون لين. داكشي كنقول لكم راه مزيان ديروها اون لين. اما اللي صيفطوها بابي تقريبا 120 نهار قول كاع سيدي، وراه خدامين الان في الناس اللي عندهم اللي توصلوا بالطلبات ديالهم ديال لو 21 افريل 2019. اوكي، مزيان اسيدي هادشي شفناه. اجي نمشيو خلينا في ريزونس طومبورير باش نختار واحد القضيه اخرى. واحد السيد غادي يجي من الخارج، اوكي، فيزيتور توريست، كيقول لك اش من دوله. الا كان غيجي من الجيري كليكي ولا دير 28 نقول شهر. نمشيو عند الاخوان ديال تونيزي مون امي لا تونيزي. voir le délai 36 نهار، يعني واحد الشهر وسيمانه تقريبا. نمشيو نشوفو المغرب ديالنا الحبيب مروكو 35 نقص النهار على اخوتنا التوانسه. الاسئله ديالكم راه هادو كتهبط. شكرا على الاسئله ديالكم. نمشيو دابا نشوفو شي كاتيجوري اخرى في ريزونس طومبورير. مثلا الوالدين ديالك مثلا طلب لهم سوبر فيزا، كليكيو عليها نختاروا الجيري خاوا و 34 نهار. اوكي، 34 نهار. غنمشيو لا تونيزي نديرو لا تونيزي غنلقاو اكثر من واحد شويه. 34 نهار في الجيري 66. واي بزاف، شهرين وسيمانه. واو. تلقاو نشوفوا موروكو ماروك الحبيب والغالي والعزيز. فوالا ديلي حتى حنا 66. ويلي تقادينا دابا التعادل مع الاخوان التوانسه. اوكي، نمشيو نشوفوا حوايج اخرين. الناس اللي عندهم مثلا باسبور فرنسي، عندهم جنسيه فرنسيه او انجليزيه، كاين واحد لا ليست ديال الدول اللي بغيتي نطلعها لكم. خليكم معايا، غادي نكتبوا هنا يا سيدي كندا في هذا الموقع نيت.
وغادي تمشيو تقلبوا هنايا في هاد ديال لي ريشيرش غنكتبوا اوتوريزاسيون الكترونيك فواياج فين هما الدول ديالها؟ بلاتي واحد الدقيقة، سمحوا لي واحد الدقيقة، أنا اللي غلطت فيها. AVE اوتوريزاسيون فواياج الكترونيك. كومون بريزونتي اون دوموند. واخا نكليكيو عليها غير باش نعرفو الدول اللي هما الدول. فين هما الدول؟ هما هادو لي بي ديسبونسي انهم ياخدو الدول ديالهم. فين هما؟ جيبو ان باسبور. بلاتي فرنسا. حنا كاع غادي نمشيو نديرو ليست بي و اوتوريزاسيون دو فواياج الكترونيك. هما هادو شفتوهم؟ هما هما الدول اللي هما كيحتاجوا الاوتوريزاسيون دو فواياج الكترونيك. الالمان، الاسترالي، بلجيك، بلغاري، كرواسي، الدنمارك، امارات الله الفلوس، اسبان، لا فرانس، الايطالي، ونبقى شي دوله بالعربيه، النرويج ما كاينش، بيبا، البرتغال، سامارا، والو تقول واش كاينه شي دوله عربيه؟ والو. اوكي دونك هادو هما اللي كيطلبوا هاد لو سكون ابل اوتوريزاسيون دو فواياج الكترونيك. نمشيو دابا نشوفو مثلا كاتيجوري دو ليميغراسيون ايكونوميك. مثلا فين هو هذاك البروغرام؟ travailleur qualifié fédéral مثلا ديال اونتري اكسبريس. كليكيو عليها قالك واش ديجا حطيتي دوموند، كنقول ليه نو، كنقول ليه فيريفي لو ديلي. لو ديلي هو 6 موا، دونك 6 موا اونلي اون باسون با اونتري اكسبريس. قبل ما نكمل نعطيكم شي حاجه اخرى عاوتاني لان هادشي يمكن لكم ديروه بوحدكم ماشي مشكل. travailleur qualifié ديال الكيبيك، الناس اللي عندهم سي اس كيو ديال الكيبيك je n'ai pas encore présenté. فالو من 15 حتى ل 17 شهر، عقلوا عليها مزيان. الناس اللي خداو السي اس كيو سيرتيفيكات دو سيليكسيون دو كيبيك وكيتسناو لا ريزيدونس بيرمانونت مع عند الفيدرال باش يمكن لهم يجيو لكندا هنايا. فراه لو ديلي دو تريتمون ديال الطلب ديالكم هو من 15 حتى 17 شهر. كنظن هادشي فيه الكفايه. ها نتوما عرفتوا لو سيت اللي هو canada.ca، كتختاروا ايميغراسيون سيتوينتي وكتدخلوا لو ديلي دي ديلي وكتلقاو هنايا اشنو بغيتو طلبوا، من بعد اش من تيب ديال الطلب، ومن بعد فين كتواجد او واش طلبتي ولا ما طلبتيش. اوكي شكرا على المشاهده. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينفعكم انكم تعرفوا في اي لحظه باش تقلبوا تنقبوا على لو ديلي. ما تنساوش تشاركوا في هذه القناه اللي انا فيها دابا كنهضر معكم فيها بالدارجه اللي هي AOB كندا، والقناه الاخرى وليت كندير فيها حتى هي دي سوجي ودي لايف بور ريبوندر دي كيسيون كيجوني بالفرونسي اللي سميتها AOB كندا ايميغراسيون كندا. عقلوا لها AOB ايميغراسيون كندا. وفي جوج قنوات خاصكم تفعلوا جرس من الاشعار باش فين ما نحط شي فيديو او لايف يعلموكم. شكرا على المشاهده. نتمنى الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم لايكيو، والتواصل انستغرام AOB ايميغراسيون كندا او الفيسبوك AOB ايميغراسيون كندا. شكرا، السلام عليكم تعالى وبركاته.